عليه يا عريض، صمام الامن والامان، يفك يسدد يوقف ويسكر شارع الحبيب بورقيبه في كره القدم. وبجنبه نلقاو سي نور الدين البحيري وزير العدل اللي رغم نقائصه الدفاعيه يبقى صاحب اقوى شوطات. تحقيق نسبة النمو 5% وتوفير 400,000 فرصة شغل على الأقل. ملا شوطة يا بحيري يا حبيبي، صاروخ أرض جو شوط يا بحيري، هذه فرصتك. 400,000 كيلومتر في الساعة، كورة ولا أحلى. في الرباق الايسر نلقاو القواشي رقم واحد في التشكيله الاساسيه سي محمد عبو وزير الاصلاح الاداري، ويقابلوا على الرواق الاخر اللاعب في اقصى اليمين سي نور الدين الخادمي وزير الشؤون الدينيه. في وسط الميدان عندنا زوز بيفوات مازالوا ما تاقلموش مع الخطه التكتيكيه وحتى مهاراتهم الفنيه كانت الى حد الان على قده. سي المصرف بن سالم في التعليم العالي، وسي عبد الوهاب معطر اللي اعطاه برشا تمريرات للمنافس وما اقنعش الجماهير الغفيره اللي طالب مواطن الشغل. ما على التونسيين يتوجهوا الى ليبيا ويلقاو مكانهم. في حياتي ما ريتش اثنين راختين كيما هالزويز يا حبيبي يا ولادي فيقوا. في خطه صانع العاب نلقاو قائد الفريق ورئيس الحكومه سي حمادي جبال اللي رغم الانتقادات والاتهامات بالاستحواذ على الكره من طرف حركه النهضه حاول في كل مره باش يطمن الجماهير بابتسامته العريضه. هذا هو حمادي، مازال ما ظهرش برشا في اللقاء، هات نستناوه مدامو الخليفه السادس لبارادونا. في مركز جناح ايسر نلقاو السيده سهام بادي وزيره المراه المختصه في ربح الوقت وتسجيل الاهداف في الوقت الضايع. اشاعه. على الجهه اليمين نلقاو سي رفيق عبد السلام وزير الخارجيه اللي رغم موهبته عنده صعوبه في التاقلم مع الميادين التونسيه وخاصه مع قياسات الملعب. لدينا امتداد ساحلي وربما يزيد عن 500 كيلومتر. كم انت كبير يا رفيق نذكر اللي هو المنتدب الاخير حديثا من قطر بدا يدخل في الاجواء التونسيه وهو سجل وشلك الدفاع نتاع الفريق المنافس. قلب الهجوم سي لطفي زيتون المستشار لدى رئيس الحكومه واللي رغم فقدانه لياقته البدنيه ابدع في الحصول على ضربات الجزاء الوهميه. امي انا نحبه كله تعبت عليه. لا مش معقول وحرام، لا والله حرام عليك يا زيتون، قوم والعب كوره، ما فماش مؤامره الحكم فايق بيك، 10 ملايين حكم في العالم فايقين بيك، واخر كلمه نقولها لك حذاري من دعاء الحكم عليك.